تفضل معلم، ايش لازمك؟ جيب لي واحدة شاورما قبل ما تقوم الحرب. حرب؟ تمام يا معلم، يا معلم، يا معلم. لك خير، ايش في؟ معلم في زبون هون اجى قال اعطيني سندويشة شاورما قبل ما تقوم الحرب. لك انو حرب؟ ما بعرف، هو هيك قال. لك اعطيه مشين روح ما تمام معلم. معلم عن جد تقوم الحرب. تفضل معلم. روميوتشي، منيح جبتوا الاكل قبل ما تقوم الحرب. يعطيك العافية معلم. بس سؤال لو سمحت. تفضل، ايش بدك؟ معلم عن ايه حرب عم تحكي؟ هلا يا معلم، انت بعد ما جبت لي الاكل بدك مصاري مو صح؟ ايه صح. هلا انا ما معي مصاري، واذا ما دفعت لك رح تقوم الحرب. امبارح اكلت شاورما واليوم لازم اكل فستق حلبي حلو. تعال عندي ولك، عبيني كيلو فستق حلبي بسرعة. ايش بقول لك؟ ليش هيك داخل عم تعيط؟ عم بقول لك اعطيني كيلو فستق حلبي ولك. لسه عم تعيط؟ مين فكر حالك ولك جردون؟ شكلك ما بتعرف حالك مع مين عم تحكي. ومين بلا صغرى؟ ولك انا يلا عبيني كيلو فستق بسرعة. ايه 100 اهلا وسهلا، احلى كيلو فستق لعيونك معلم.